السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه الأخبار؟ إن شاء الله تبقوا كلكم كويسين وبخير. احنا النهاردة هنتكلم عن حاجة مهمة جدا في دارت، وهي الفار والدايناميك. ايه هما وايه الفرق ما بينهم وامتى انا بستخدمهم؟ بس انا محتاجة ان احنا قبل ما نبدأ نخش فيهم في حاجة جزئية بسيطة محتاجين نفهمها. انا عندي في البروجرامينج لانجويجز بيبقى عندي تو كاتيجوريز. ايه التو كاتيجوريز دول؟ عندي حاجة اسمها statically typed language، وعندي حاجة اسمها dynamically typed language. طب يعني ايه الكلام ده وايه الفرق ما بينهم؟ خلينا نمسك واحدة واحدة. الستاتيكلي تايب لانجوج دي تمام بتعمل ايه؟ اللانجوجز دي او اللغه دي خلاص بتحدد التايب بتاعه الفاريبل فين في الكومبايل تايب. احنا فاهمين يعني ايه في الكومبايل تايب خلاص من الفيديو اللي فات. فالستاتيكلي تايب لانجوج معناها ان انا بحدد التايب بتاع الفاريبل ده، بحدده امتى في الكومبايل تايب. يعني الكومبايلر بيروح يعرف التايب بتاعه الفاريبل دي. تمام. طيب الدايناميكلي تايبد يعني ايه؟ يعني معناها ان انا بروح بقى اللانجوج دي بتروح تعرف التايب بتاعت الفاريبل امتى بقى في الران تايم. خلاص ده الفرق الجوهري ما بينهم. الستاتيكلي تايبد بعرف التايب بتاعت الفاريبل في الكومبايل تايم، والدايناميكلي تايبد انا بعرف التايب بتاعت الفاريبل امتى في الران تايم. طيب هل دورت تعتبر statically typed language ولا تعتبر dynamically typed language؟ الحقيقة إن دورت بتسبورت الاتنين، بتسبورت إن هي تبقى statically typed وبتسبورت إن هي تبقى dynamically typed. عشان كده أنا بأطلق على دورت إن هي optionally typed language. يعني إيه؟ optionally يعني أنا بتسبورت الاتنين، بتبقى statically typed و dynamically typed. طيب تعالوا بقى نشوف إزاي دورت بتسبورت إن هي تبقى statically typed وبتسبورت إن هي تبقى dynamically typed. نبدأ ب statically typed. خلاص؟ طيب انا دورت، احنا كلنا عارفين ان انا كده كتبت انت x equal 4 كده خلاص. بتروح احنا عارفين من الفيديوهات اللي فاتت بتروح دورت للاكس كده تمام في الكومبايل تايب تعرف التايب بتاعها ايه. تروح في الكومبايل تايب تعرف التايب بتاعت الاكس دي ايه. خلاص عرفت ان التايب بتاعتها انت. خلاص كنا عارفين ان احنا قدام. هل كنت اقدر اعمل كده x equal 5.5 مثلا؟ لا، انا كان الكومبايلر بيعترض ويقول لي لا، a value of type double can be assigned to a variable of type end. تمام ليه؟ لان احنا عرفنا ان الدارت بتروح تعرف التايب بتاعت الفاريبل اللي هي x في الكومبايل تايب. تمام وعلى اساس كده بترجع لي التايب ده. عرفته خلاص؟ تمام يبقى اوكي. تيجي قدام مثلا تيجي انت عايز تغير الفاليو بتاعت الاكس، وعايز بدل ما تحط لها انت تحط لها دبل، لا الكومبايلر هيعترض. ليه؟ لان انا خلاص عرفت في الكومبايل تايب ان الاكس دي التايب بتاعتها انت. ما ينفعش انت تيجي قدام تروح مغير الاكس وتخليها لي ايه بفاليو دبل. تمام فهمنا الجزء ده؟ دي فكره الستاتيكلي تايب. احنا كده كده اصلا شفنا واحنا بنكتب انت الاكس ايكوال 4 ان احنا عارفين ان انا ما ينفعش اجي بعد شويه اقول له لا الاكس ايكوال 5.5، او اجي اقول له مثلا الاكس ايكوال سترينج مثلا كده برضو لا هيعترض. تمام فهمنا الجزء ده. دي الستاتيكلي تايب. طيب دارت بتوفر لي حاجه كمان خلاص برضو تعتبر ستاتيكلي تايب. هي ايه؟ فار. ان انا اكتب فار الاكس ايكوال 4. معلومه مهمه جدا محتاجين ناخد بالنا منها. فار مش داتا تايب. فار دي keyword دارت بتستخدمها. ليه بقى؟ لما بكتب var قبل الفاريبل انا ما ينفعش خلاص طالما استخدمت الكيورد ده ما ينفعش اكتب var int كده، ده ما ينفعش. خلاص انا هكتب الvar بس قبل الفاريبل. لما بستخدم الكيورد دي ايه اللي بيحصل؟ دارت بتعرف خلاص ان انا هروح اكتشف التايب بتاعت الاكس دي امتى في الكومبايل تايب. وانس انت اكتشفتها خلاص يبقى خلاص مش هينفع انا اعدلها. مش هروح انا انت اكتشفت ان هي التايب بتاعتها انت، ما ينفعش اروح قدام اديها value of type double. ما ينفعش. يبقى var x equal 4 الكومبايلر هيشوفها كده بالظبط انت x equal 4. تمام فاهمين الجزء ده؟ فهمنا ايه الفار؟ الفار انا بس بحطها لما اكون مش عارف التايب هيبقى ايه. خلاص بس انا عارف ان التايب اللي هيجيلي لو هو انت مثلا قدام مش هيتغير، مش هيبقى مثلا تايب دبل، مش هيبقى string، لا انا عارف ان التايب اللي هيجيلي ده هيجيلي انت خلاص ومش هيتغير قدام. علشان كده انا بستخدم الفار. يبقى الفار بستخدمها امتى؟ لما اكون التايب بتاعي الفاليو اللي جاي لي انا مش عارف نوعه، لسه معرفش نوعه، بس انا واثقه ان هو مش هيتغير قدام. فاجي احط الفار. فاجي مثلا انا حطيت مثلا 0.5 عادي تبقى فاهمه ان ده دبل 4.5. فاهمين الفكره؟ فلو جيت هنا وقفت على الاكس هلاقيه بيقول لي ايه تايب دبل. تمام فهمنا ان الفار بتكتشف التايب بتاعت الفاريبل امتى في الكومبايل تايب. دي الفار.
خلاص دي اساس نقاش النهارده، ان فار بتكتشف التايب بتاعت الفاريبل في الكومبايل تايب. طب هل انا ينفع اجي اقول له بعد شويه اقول له x equal 5 سوري 5 مثلا؟ ينفع عادي ان هي بتشوفها 5.0. طب هل انا ينفع اكتب كده x equal string؟ لا، لان هيقول لي ده الفاليو ده string، وانت كده كده الاكس اتعرفت عندي ان هي دبل، ما ينفعش تيجي ايه تقول لي ان هي string. فهمنا فار؟ طيب دي الستاتيكلي تايبد لانجوج اللي موجوده في دارت. دايناميكلي تايبد لانجوج دارت بتوفرها ازاي؟ دارت عندها حاجه اسمها دايناميك كده، دايناميك اكس مثلا equal 5. طيب دايناميك دي مش زي فار. فار احنا قلنا كيورد، انما دايناميك دي داتا تايب، دي داتا تايب موجوده عندنا زي الانت والدبل والسترينج. طيب دايناميك دي بتعمل ايه؟ دايناميك دي بتقول لي ان الاكس لحد دلوقتي التايب بتاعها دايناميك، عشان كده هي داتا تايب. خلاص. طيب بتعمل ايه؟ بتقول لي انا هروح اكتشف التايب بتاعت الاكس دي، التايب بقى الحقيقيه انت دبل سترينج، هروح اكتشف التايب بتاعت الفاريبل دي فين بقى؟ في الران تايم. هروح اعرف ال التايب بتاعت الاكس دي في الران تايم. وبما ان انا هروح اعرفها في الران تايم، فانا يبقى كده عندي اوبشن المرونه، ان انا ينفع عادي قدام اجي اقول له مثلا الاكس ايكوال 5.5، ينفع اجي قدام اقول له الاكس ايكوال مثلا كده string. تمام. يبقى انا بما ان انا هعرف ان الفاريبل ده هعرف الداتا تايب بتاعته في الران تايم، يبقى انا عندي الاوبشن ان انا عادي جدا اغير الداتا تايب بتاعته، لان انا كده كده في الران تايم، فكل مره في الران تايم هقدر اغير الداتا تايب بتاعته. باجي هنا مثلا هقول له هنا برنت الاكس دوت ران تايم تايب، عشان اشوف انا هعمل ران دلوقتي وهنشوف ايه الداتا تايب بتاعت الاكس. هي لحد دلوقتي في الكومبايل تايم هو شايف ان التايب بتاعها ايه؟ دايناميك، ما يعرفش بقى التايب بتاعها انت ولا دبل ولا سترينج. بنيجي نروح نعمل ران، هلاقي ايه؟ اول مره طبعا الران تايم تايب انت اهو، بعد كده طبعا لي ان هي دبل، بعد كده طبعا لي ان هي سترينج. فهمنا الدايناميك؟ الدايناميك هي داتا تايب. خلاص. بس الداتا تايب وبس كده خلصنا؟ لا، هي داتا تايب وتروح تديتكت بقى التايب الحقيقي للفاريبل ده فين؟ في الران تايم. وبتوفر لي حاجه الفار ما كانتش موفرها لي. انا الفار لما كنت بستخدمها كان مستحيل اغير الداتا تايب قدام، لا، لان انا بعرفها في الكومبايل تايم. انما الدايناميك بعرفها في الران تايم، فخلاص مفيش مشكله ان انت كل شويه تقعد تغير لي التايب بتاعها، فمره تبقى التايب دبل، مره يبقى التايب انتجر، مره يبقى التايب سترينج. طيب خلينا بقى نيجي نحط مثلا كده هنا var مثلا y equal 6، وهاجي مثلا هنا اقول له int z equal مثلا 60 كده. طيب هيخطر على بالنا سؤال، وهو طيب انا بما ان الدايناميك تقدر ان هي تستقبل اي داتا تايب، وقدام اقدر ان انا اغير داتا تايب، يعني انا مره اديها string ومره اديها double ومره اديها int. ايه بقى المشكله لما انا خلاص لو ما بقتش مش لازم اعرف الداتا تايبس ومش لازم استخدم الفار، انا على طول ادي الفاريبل ده اديله دايناميك، اديله الداتا تايب دايناميك؟ اقول لك ان ده مش اصح حاجه. الموضوع كده مش بيبقى واضح، الكود مش بيبقى واضح، مش بيبقى معروف. الصح ان انت الكود بتاعك يبقى منظم وواضح. تمام. فانت تيجي عارف ان الفاريبل ده هيجي له انتجر، خلاص، وهتفضل طول حياتها انتجر، يبقى تديله على طول التايب انتجر. طيب انت بقى استخدم الفار. خلاص هاجي اقول لك تستخدم الفار امتى؟ لما يبقى انا عارف ان انا اللي هيجي لي ده هيجي لي حاجه، تمام، بس انا مش عارف الداتا تايب بتاعتها، بس انا واثق ان الحاجه اللي هتجي لي دي في كل مره هتجي لي بنفس الداتا تايب، بس انا ما اعرفش ايه الداتا تايب اللي هتجي لي بيه. يبقى ساعتها هستخدم فار. ليه؟ لان فار مع اول مره الحاجه دي هتجي لي، خلاص، هعرف التايب بتاعتها، وخلاص انت كده كده عارف ان قدام التايب ده مش هيتغير. تمام. فانا هستخدم فور. لامتى بقى؟ يبقى الناجح امتى؟ لما انا عارف ان في فاليو هيجيلي بداتا تايب معينه وهيفضل بالداتا تايب دي، ساعتها هستخدم الفور عشان هو بس يعني يتشيك ايه الداتا تايب اللي جات لي ويثبتها على كده. تمام. طيب الدايناميك بقى استخدمها امتى؟ لو انا مش عارف الداتا تايب اللي هتجيلي، وفي احتمال ان كل مره فاليو يجيلي بداتا تايب مختلفه. فهمنا امتى استخدم الداتا تايب الصريحه اللي هي انت ودبل وسترينج والحاجات دي، وامتى استخدم فار عشان تديتكت الداتا تايب ومش هتتغير قدام، وامتى استخدم الدايناميك. تمام. طيب مراجعه بسيطه بس على الفار والدايناميك، ان احنا اتفقنا ان الفار بتديتكت التايب بتاعت الفاريبل في الكومبايل تايب، وان التايب كانت بي تشينج، ما ينفعش مره اديله اقول له ان هي انت وبعد كده اغيره تبقى دبل مثلا. طيب الدايناميك بتديتكت التايب فين؟ في الران تايم. ماشي. وبما ان هي بتكتب فرونت تايم يبقى التايب كان بي تشينجد، اقدر ان هي اغيرها. بس كده، اتمنى تبقى واضحه.
أتمنى تكونوا فهمتوا الفرق ما بينهم عشان احنا هنستخدمهم كتير قدام، ولو في أي حاجة مش واضحة إن شاء الله تقولولي. وبس كده، أتمنى تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.